وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنك رسول الله، وأنك محمد بن عبد الله، وأشهد أنك قد بلغت رسالات ربك ونصحت لأمتك وجاهدت في سبيل الله وعبدت الله حتى أتاك اليقين بالحكمة والموعظة الحسنة، وأتيت الذي عليك من الحق، وأنك قد رؤوفت بالمؤمنين وغلظت على الكافرين، فبلغ الله بك أفضل شرف محل المكرمين. الحمد لله الذي استبدلنا بك من الشرك والضلالة. اللهم اجعل صلواتك وصلوات ملائكة المقربين وأنبيائك المرسلين وعبادك الصالحين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وعجل مبارك. بس الزهراء صلوات الله.